السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمود المصري من فريق جي اس ام تول. النهارده معانا جهاز ايفون 6 اس، العميل الامين، العميل المحترم، العميل يعني مش لاقي وصف اقوله. الراجل ده صلح عندي التليفون في 2018 قبل ما اكون موجود في مقر الشركة الجديد اللي انا فيه حاليا. بقالي تقريبا 3 سنين اهو، دي السنة الرابعة. كنت لسه في الفرع القديم اللي هو في شارع عبد العزيز. الراجل ده جه صلح عندي التليفون، مش عارف بصراحه عملت له ايه. فالمهم سافر السودان، هو صديق سوداني، زول سوداني. سافر السودان ومرت الايام والسنين وهو لسه محتفظ بالتليفون وبيستخدمه عادي. مشكلته ان هو محتاج يكبر الذاكره بتاعت الجهاز 16 جيجا، عاوز يخليها 64 جيجا. المهم راح للمكان القديم، قالوا له محمود في الفرع التاني وهنا مكانه، مرضيش يسلمهم الجهاز وقعد يدور عليا واستناني لحد ما جيت. حتى انا حظه السيء ان انا جيت في اليوم ده متاخر جدا، فالحمد لله فكرني بنفسه مع اني مش فاكره. تمام. 2018. تمام، هو معتقد ان انا متذكره، لكن فعليا 2018 النهارده داخلين في 23 اهو، فيعني مش عارف هفتكره ازاي، بس ما علينا يعني. المهم ان هو صلح التليفون ده عندي في 2018، مش عارف عمل فيه ايه، والجهاز شغال من ساعتها زي الفل ومش مآمن لاي حد انه يكبر له الذاكره ويصلح له التليفون غيري. لدرجه بيقول لي انا تقريبا نازل من السودان، عندي مشوار هنا او مصلحه يديها والتليفون، يعني هم نازل عشان حاجتين، عنده مشوار خاص بيه والحاجه التانيه التليفون يكبر المساحه بتاعته. يلا بينا نكبر له المساحه وخليه يفرح. ألفين وتمنتاشر ما شاء الله، يعني تقريبا الجهاز ممكن يكون ما اتفتحش، كان لسه الجهاز في 2018 ماسك نفسه، الجهاز متقفل تقفيله زي المصنع بالظبط، فابريكا. هنفك الجهاز سوا ونرجعه له فابريكا برضو. انا كده فكيت المسامير اللي في الجهاز. عندي طريقتين ان انا اكبر بيهم الذاكره. طبعا لازم تجيب هارد المساحه بتاعته اكبر، يعني مفيش سوفت وير بس، يعني لازم تجيب ذاكره مساحتها اكبر. تمام. الذاكره دي ممكن تاخدها من جهاز تاني عندك تقطيع او تخريط، ممكن تاخدها من جهاز اي كلاود، ممكن تاخدها من جهاز فيه مشكله، ممكن تشتريها جديده. المهم ان انت هتشتري الذاكره دي زيها زي الهارد بتاعك. ممكن تجيب هارد 1 تيرا، ممكن تجيب هارد 512، ممكن تجيب 128 على حسب. نفس الكلام ممكن تجيب ذاكره 32 64 128 256 على حسب الذاكره اللي انت عاوز تركبها. ده رقم واحد. يبقى لازم توفر القطعه اللي هي الذاكره اللي هي الناند اللي هيركب في الجهاز علشان يزود المساحه. تمام. رقم اتنين، محتاجين ننقل الداتا الاصليه بتاعت الجهاز اللي في منطقه السيستم كونفيجريشن، ننقلها على الهارد الجديد اللي هنركبه في التليفون. يعني ناخد من هنا نسخه نحطها على الهارد التاني. الداتا دي علشان تتم عمليه الاكتيفيشن بشكل صحيح، لان بعد ما هنغير الذاكره لازما اجباري نعمل سوفت وير. لما هنعمل سوفت وير الجهاز هيحتاج يتاكتف او يتنشط. هتيجي تنشطها يقول لك تعذر التنشيط لان المعلومات خطا. المعلومات دي اللي هي الاس ان بتاع الجهاز ده، واحد. اتنين الواي فاي ماك ادرس، البلوتوث ماك ادرس. الثلاث حاجات دولت هم اهم حاجه، هم اللي عمليه الاكتيفيشن بتكون متوقفه عليهم. طيب عندي طريقتين، لا ارفع الهارد على طول واشتغل على مبرمجه احط فيها الناند واعمل ريد واجيب المبرمجه الثانيه واعمل رايت، او اشتغل بكابل الماجيكو دياج او اي تولز بتدخل على وضع البربل اقدر من خلالها اكتب الداتا. تعالوا سوا مع بعض كده نوصل التليفون وهو فاتح. طبعا زي ما انت شايف دلوقتي دي معلومات الجهاز عليه اي او اس. اكبر لكم الصوره شويه. الجهاز عليه اي او اس 11.4.1. 11.4.1. انت متخيل الراجل ما عملش ابديت من امتى؟ الجهاز مشحون 2486 مره، ما شاء الله. طبعا ده السيريال نمبر بتاع الجهاز. طب انا عاوز اجيب بقيه البيانات المرتبطه بيها عمليه الاكتيفيشن. هدوس على فيو اي ديفايس ديتيلز، هلاقي عندي المعلومات كامله. هلاقي عندي هنا كده فين الواي فاي ماك ادرس
واي فاي ادرس. الواي فاي ادرس قدامي اوريدي هو مكتوب، والبلوتوث ادرس اوريدي مكتوب. دولت اهم حاجه في الداتا عندي. اخد نسخه من الداتا دي واسيفها عندي اوبن ان نوت باد. كده خلاص انا فتحت الداتا اللي قدامي دي في ملف تكست. بعد كده هكتبها على الهارد اللي انا هركبه جديد. دي طريقه. الطريقه تانية ممكن بطريقه تانية افتح برنامج الجي سي ريبير، او افتح ماجيكو دياج، اي برنامج عندك من الخاص بالمبرمجات هيفتح معاك. برنامج الجي سي هيفتح معاك بالشكل ده. هدوس على ريد فون، هيقرا لي الانفورميشن بتاعت الجهاز. الانفورميشن كلها موجوده هنا اهي، ما عنديش اي مشكله خالص. ممكن اخدها كده كوبي واروح افتح ملف تكست وارميهم فيه. يبقى انا بشوف بكذا طريقه ازاي باخد باك اب. يبقى انا كده الاس ان عندي، المود ريجون، الواي فاي، البلوتوث ماك ادرس، كل المعلومات المتعلقه بالاكتيفيشن او متعلقه بمعلومات الجهاز الاصليه زي سيريال البطاريه او سيريال الشاشه او الكاميرات الاماميه او الخلفيه. كل ده انا خدت منه نسخه في ملف تكست وسيفتها عندي علشان اكتب الكلام ده على الهارد الجديد. وبكده انا اوريدي جاهز للعمل. دي طريقه. الطريقه الثانيه ان انا ممكن استخدم مبرمجه زي جي سي او اي مبرمجه ثانيه زي الدبليو ال او الاي بي او الماجيكو بوكس. اي حاجه من الحاجات دي شغاله وهتقضي معايا الغرض، لكن احنا بنتكلم في الاسرع. وانا بصراحه مش عارف انا صلحت له فيه ايه. الجهاز ما شاء الله زيرو ما اتلمس. خيرا. طبعا الهارد اللي قدامنا توشيبا، ايا كان هو ما يفرقش معايا. طبعا اللي بيحدد مساحه الهارد بعد حرف الجي اللي قدامنا رقم 7، دي تعني ان هو هارد 16 جيجا. هنضف الحمايه بتاعتي الاربع زاوية بالراحه خالص. ما تستعجلش في تنظيف الحمايه، واحده واحده. مش لازما تنظف كله من اول مره. سنه سنه هتلاقي الحمايه معاك بتتشال عادي خالص من دون ما تاثر على اي مكونات جنب النانت. بفكركم ما تنسوش تشتركوا في القناه، تفعلوا زر الجرس، تشيروا القناه على صفحاتكم. بكده الدنيا عندي ان شاء الله تمام، مفيش اي مشكله خالص. باقي ان انا ارفع النانت 350 هوا 60، لو 370 برضو مفيش مشكله، لو 380 مفيش مشكله، لو 300 مفيش مشكله. خليك فاكر ان الموضوع بيختلف في تقدير الوقت. ما شاء الله الدنيا عندي طالعه زي الفل. الذاكره زي ما احنا شايفين طالعه متنضفه جاهزه. هنركن الذاكره ونروح للبورده كده نطير شويه بقايا الحمايه دي. حراره 200، هواء 120. في ناس بتركب الذاكرة على كده، لكن انا بحب انضف الذاكرة تحتها كويس من اثار الحماية.
الدنيا عندي ان شاء الله تمام. مسحة اخيرة كده بالشيلد. تنظيفة اخيرة. ما شاء الله الدنيا عندي مية مية. بكده انا جاهز ان انا اركب الذاكرة الجديدة. طبعا شايفين الدنيا عاملة ازاي. خلاص انا كده مش محتاج البوردة دي في حاجة هركنها. هجيب بوردة تانية، بوردة تخريط. زي ما احنا شايفين الذاكرة نوعها توشيبا، لكن اخر حرف بعد الجي حرف الجي 9. 9 دي تعني 64. الدنيا عندي ان شاء الله 100 100. دي الذاكرة ال 64. هبتدي انضفها. والله نضيفة ما شاء الله كده. في ناس بتبقى قرفتها حلوة. اللي بقتنع بقرفة الزبون او الزبون ده شغله ماشي او شغله واقف يا ريت يكتب لي. في زبون كده مهما تشتغل يبقى الجهاز بتاعه مش عاوز يخلص، يعني تعمل حاجة تلاقي حاجة، تعمل حاجة تلاقي حاجة. ده اذا ما حصلش مشكلة. وفي زبون ما شاء الله تلاقي جهازه سالك جاي معاك دغري. هنشابلن الذاكرة عشان نركبها. طبعا دي الذاكرة بعد ما نضفناها. سامحوني مستعجل حبتين، هتلاقيني شغال بسرعة كده، ممكن اقول كلمة غلط ولا حاجة يعني فعدوها. الازير الجميل بتاعنا. بسم الله. خلاص الازير ساح وتكور. الدنيا عندي كده زي الفل. هروح اركب الناند في الجهاز. خلي بالي طبعا من الاتجاه. في سنة حماية هنا هي هشيلها. الفلاكس بتاعك وزعه بالراحة ما تكترش. طبعا ما تنساش الاتجاهات بتاعة الايسات مهمة. انا عايزك تركز على الهارد وهو بيتحرك من مكانه، بيظبط نفسه بنفسه من غير ما اروح ناحيته خالص. مفيش غير الهوت اير قدامك اهو. بص ركز على حركة الهارد. خلاص كده ايه الهارد ظبط نفسه بنفسه من غير اي حاجة. لو رحت احركه بص بيرجع تمام. الدنيا زي الفل ان شاء الله. هستنى البوردة تبرد. بعد ما خلصت لازما اجباري انزل سوفت وير. بعد ما انزل السوفت وير هاجي اكتف الجهاز، مش هيرضى يكتف، هيديني تعذر التنشيط. لازما ارجع المعلومات الاصليه. هرجعها بالكابل. تمام. كان ممكن استخدم المبرمجه قبل ما اركب الناند، احط على المبرمجه واعمل عليه تشيك واعمل ريد من الهارد القديم من الناند القديم ومكتوب على الناند الجديد. لكن انا شايف ان الطريقه اللي انا هشتغل بيها دلوقتي اسهل واسرع. عمال ما نجمع الجهاز يكون البوردة بردت. عايزين كابل ايفون. بسم الله.
ده 3 تولز. قاري ان في جهاز ايفون 6 اس داخل في وضع الديفيو مود. الديفيو مود وضع التطوير. طبعا ده اصدار السوفت وير. هختار 1571، انا اوريدي لسه عامل لها داونلود. هقول له كويك فلاش وهستنى الجهاز يخلص معايا سوفت وير. طبعا هنسرع العمليه دي علشان الوقت. طبعا الجهاز خلص دلوقتي فلاش. كونجراتيوليشن كلين فلاش كومبليت. اوكي. هروح هنا طبعا هلاقي معلومات الجهاز. معلومات الجهاز لو جيت فتحتها هلاقيها معلومات خاطئة، ليست هي معلومات الجهاز اللي انا خدت منها نسخة قبل كده. هلاقي مثلا الاس ان هنا مختلف عن اللي موجود. هلاقي الواي فاي ماك ادرس، البلوتوث ماك ادرس، لون الجهاز، هلاقي كل الكلام ده مختلف. بالتالي عملية الاكتيفيشن مش هتتم علشان الجهاز يشتغل. انا مش هاكتف الجهاز دلوقتي، انا هروح اركب الشاشة وادخل الجهاز وضع البيربل مود عن طريق اي اداة عندك، او عن طريق لو عندك ماك تقدر تعمل القصة دي. ده كابل الماجيكو دياج. مش محتاج منك اكتر ان انت تديله باور بس، يعني ممكن توصله في الشاحن عادي او توصله في الكمبيوتر. طبعا الجهاز لسه بيفرد الفلاشة. هدخل الجهاز ديفيو. مش هحاول اكتف الجهاز دلوقتي خالص علشان ما اضطرش انزل سوفت وير بعد ما بكتب الداتا. طبعا في شاشه صغيره في الكابل بتبين لك التليفون في انهي وضع. هو كاتب ديفيو مود سيندنج دياك فايل. بعد كده هتلاقي الجهاز فتح على شاشه البيربل سكرين. الجهاز كده في وضع البيربل. طب وضع البيربل ده فايدته ايه؟ بيسمح لك ان انت تعدل منطقه السيستم كونفيجريشن اريا سي اف جي. اللي فيها ايه المنطقه دي؟ اللي فيها البيانات اللي خاصه بالاكتيفيشن بتاع التليفون. طبعا دي المعلومات اللي قدامنا. هوصل التليفون طبعا الكابل اللي انا شغال بيه ده كابل دي سي اس دي، ياخد بورت رقم 3 منفذ رقم 3. هعمل اتصال بيه. تمام. ودي المعلومات اللي انا كنت قاريها، ما انا مغيرتهاش وسايبها زي ما هي. هروح اعمل رايت على طول بحيث ان انا ما اقعدش اكتب الداتا مره واثنين وثلاثه. هو لسه لحد دلوقتي ما كتبش، براحتنا معاه. هو السوكت هنا في التليفون فيه مشكله، مش عاوز يكتب. هاكد ان انا مركب الكابل كويس والتليفون مازال في وضع البربل. رايت مفيش. هوصل كابل الماجيكو واكتب على البرنامج اللي خاص بالماجيكو. هشوف ربما يكون الكابل فيه مشكلة. هنا ريفرش كوم 13. اوكي. رايت سيلكتد. برضو مش عاوز يعمل رايت. براحته مش هيشغلنا خالص. هفتح برنامج الماجيكو دياك. اجري. ويتنج فون. هو مش شايف التليفون.
عندي مشكله في الفلاته، التليفون مش مقري، مع ان الفلاته بتشحن طبيعي لكن فيها مشكله. هنجيب اي فلاته تانية نركبها ونكتب الداتا ونغير له فلاته بالمره كمان. وركبت الفلاته بتاعته وركبت الكابل بتاعي دي سي اس دي، واروح تاني على برنامج الجي سي. شويه لخبطه كده بسبب الفلاته، مفيش مشكله خالص. كوم 3 ده رقم الكابل، كونكت، واقول له رايت سيلكتد انفورميشن. كتب المعلومات معانا بدون اي مشاكل. يبقى الفلاته دي فيها مشكله. خلي بالك ان كابل دي سي اس دي على وضع البربل علشان ياخد الاوامر دي خطوط تانية غير خطوط اللي بتنقل بيها الداتا او بياخد بيها السوفت وير. ده شيء وده شيء عشان ما يرتبطش، علشان ما يتدخلش عليك الامر. الاتنين غير بعض. ده وضع هنا شغال بيو اس بي وانا شغال بيو اي ار تي، تي اكس وار اكس، ترانسفير وريسيف. خلاص انا كده كتبت الداتا الاصليه بتاعت الجهاز، ما عنديش اي مشكله ان شاء الله. اقدر اكتف الجهاز ويأكتف معايا طبيعي دلوقتي. الجهاز لسه بيفرد الفلاشه. اول ما يفرد الفلاشه اوصله بالواي فاي واكتف او اكتفه على الكمبيوتر، مفيش اي مشكله خالص. شغل الجهاز واستنى الجهاز يفتح واكمل بقيه خطوات السيت اب واشوف هل الجهاز هيأكتف معايا ولا لا. اختار البلد، اللغه، هوصل واي فاي. نسيت استعجالي نساني اعمل انلوك للواي فاي، فبالتالي الواي فاي مش هيشتغل. الواي فاي مش هيشتغل، لازما اعمل انلوك للواي فاي. طب اجرب اكتفه على الكمبيوتر وبعد كده ارجع تاني اعمل انلوك للواي فاي، مفيش مشكله. الاستعجال طبعا وحش. الجهاز اكتف معايا اهو، جاب نيكست. اقول له كونتينيو، مش عايز يا عم، هو مفيش واي فاي، هتجيب واي فاي منين؟ الجهاز اكتف معايا وفتح معايا طبيعي بدون اي مشاكل. تعالوا نشوف المساحه بقت كام. جنرال اباوت، المساحه بقت 64 جيجا، ما عنديش مشاكل خالص في المساحه. مفيش عندي غير محتاج اعمل انلوك للواي فاي. الواي فاي هيدن ما بيفتحش، وده بسبب ان انا ما عملتش انلوك للواي فاي. هدخل الجهاز تاني وضع الديفيو، كوم 3، انا عامل كونكشن، كويري انفو، قريت المعلومات اللي على الجهاز تاني اهو. تمام. واي فاي از لوجد زي ما انت شايف كده، واي فاي لوجد. هقول له ان بيد او انلوك بي سي اي اي، انلوك واي فاي. خلاص كده الواي فاي اشتغلت بتكة زرار واحده. كده انا عملت انلوك من خلال الايقونه دي على برنامج الجي سي. وبكده لو جيت اجرب الواي فاي الاقيها اشتغلت. ولا سحر ولا شعوذه، خطوات كلها قديمه عدى عليها سنين، كل معلومات يعني كلها قديمه مفيش فيها حاجه جديده. ربما تفيد حد في يوم من الايام. الجهاز فتح معايا الواي فاي والدنيا معايا تمام. مش عارف هي صوره كده واضحه ولا لا، لكن الواي فاي تمام مفيش فيه مشكله. تمام. ادي واحد. والمساحه زي ما شفناها من شويه 64 جيجا. ومبروك عليك زول. واحب اقول لك الليله بالليل نمشي شارع النيل نشرب قهوه. اشوفكم ان شاء الله بفيديو جديد. كان معكم محمود المصري من فريق جي سي ام تول. تحياتي لكم.